السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم طريقة كيفية تنزيل برنامج التصوير. أول شي نضغط نروح على برنامج متجر بلاي. ثانيا نكتب برنامج تصوير. نضغط راح يطلع أول شي، راح نضغط عليه. أنا ثبته، بعد ما نضغط عليه راح يطلع لنا اللي هو هذا، راح نضغط عليه راح يطلع لنا الكتابة. نضغط على هاي الكلمة راح يطلع لنا ال Aptoide، وإذا ما نزل ال Aptoide اكتب اكتب مثله، وإذا ما عندك ال Aptoide على هذا وهذا على المتجر بلاي عادي. نضغط على راح يطلع لك هذا البرنامج. أنا كتبته مرة ثانية اللي هو هذا. طيب إذا أضغط عليه راح يوقف التصوير. أنا دا أصور بيه الحين. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا ال like والاشتراك وال subscribe.